مرحبا مرحبا. رفيق الحومه رئيس الجمعية الخيرية للخروج في الليل. يعطيك الصحة يا اخو، يعطيكم الصحة يا les gens، يعطيكم الصحة يعني. شوف خو، يعطيك الصحة طارق، يعطيك هذيك la chanson تاع وحدي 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 فكرتني في كونفوشيوس الله يرحمه. ماشي قال لك انا وحدي ندير، انا ندير القيره وحدي. ما شاء الله يا اخو، سيد محارب يا اخو. انا ما حبيتش نجي لي ما في، جبت لكم شارك، تحبوا شارك خويا حبيب؟ هاك شوية هاك شوية شارك يا اخو، مليح. لا لا تاكلوا وتشموا مليح شارك والله العظيم. هاك طارق، هاك. لا هذاك ال vieux باين يحب تشارك. شوف يا اخو حبيت يعني صباح وانا اسمع اللي تعرف السيد وتقول له شوف حبيب هذا صاحبي، شوف انت تاع الوان تي في تعبدني، حبيت نسقسيك يعني سؤال خارج عن موضوع الحصة يعني. كنا جوزونا واحد الرسوم اسمه جزيرة الدب البعيدة، كي توصلوا الحلقة الاخيرة ما تجوش، est-ce que هذاك الدب وصل ولا ما زال؟ وحبيت سؤال واحد اخر خارج اطار الحصة يعني. كنتوا تجوزونا وقت الرسوم المتحركة، جوزونا المجلس الشعبي الوطني، يعني تحبوا تقولوا بلي هادو رسوم متحركة ولا؟ لا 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 سؤال سؤال، لا لا والله العظيم. شوف خو والله نهضروا انا كي كنتو تجوزونا في رومبو مسكين الله يرحمه رومبو يا اخو، علاش كنتو هو في الفرنسي ما نفهموش، تجوزونا من تحت بالعربية الفصحى كيفاش نفهمو انا؟ تبلاكه تبلاكه طول ندير كوا تبلاكه. يا رفيق الحومه، رفيق الحومه يا رفيق، يا رفيق، يا رفيق. قلنا برك انت كل شارك حبيبي الجمعية ديالك جمعية خيرية للخروج في الليل، كيفاش خلقتوها؟ كيف وشنو هي الاهداف تاعكم هذه؟ اسمعني دقيقة اخو، نحوس على التيك توك تاعي. تاكل تيك توك حبيبي. لا لا شوف يا اخو، انا يا هذه الجمعية تاعنا بديناها parking. Parking هكذا ناس في الحومه صدمت الدولة، قالوا لنا ما عندكمش الحق ديروا parking، شكون ديرناها؟ جمعية تاع الشطرنج. الشطرنج نلعبوا jeu d'échecs، قالوا لنا هيا لعبوا لنا شوية، قلنا لهم ما نعرفوش خو. ومن بعد حبينا نديروا فيدرالية الوطنية للمصارعه الكريك والاغريقيه تاع الكلاب تاع les pitbulls، يتضاربوا وحنا معاهم. قالوا لنا هذا لا لا les pitbulls بيناتهم خو. قالوا لنا هذه ثاني ما تقدروش. انا درنا شغل جمعية خيرية، شغل نديروا الخير كي نقدروا، كي ما نقدروش راه غالب خو، راه غالب. ماشي فيكم. لا لا واش طالبوا بصح في الجمعية تاعكم؟ اسمح لي خو الورق تاعي راح لي. اسمع واش طالبوا؟ واش طالبوا؟ حنا نطالبوا الغاشي باش يخرج في الليل، parce que الغاشي كي ما يخرجش في الليل حنا نخرجوا وحدنا ندوروا بيناتنا خو، شغل ما كاش الخدمة، فهمت؟ لازم تخدم، تجيب portable منا، لا لا ماشي تاع parking، انسان يبوجي على روحه وتجيب portable سلسلة ولا حاجة، فهمتني؟ Plus الغاشي يخرج plus حنا نخدموا خو، فهمتني؟ ترافيك هي واسمك. اسمح لي اسمح لي اسمح لي، لا لا جمعية اخو اسمح لي. خذ راحتك ماشي اسمح لي حافظ. كرئيس الجمعية هذه راك مستعد تخرج مع العائلة تاعك في الليل تسمى هكذا؟ تخرج مع العائلة تاعك في الليل. تجبدني la famille في التلفزيون. شنو يما نشرب تيك توك باش نتكالما. La famille تجبدها لي في التلفزيون. جيب الموت حسن. شوف شنو يا وزني؟ تجبدني la famille، انا نخرج مع la famille. حبيتي كريسي ولا وشنو؟ انا يكريسيوني العجوز نقتلهم يا اخو. واش دارت الجمعية تاعكم؟ الجمعية تاعنا شوف حنا كي يخرج الغاشي في الليل شغل نخدمو GPS، زعما يقول لي واحد يا اخو وين جاي يا بابا، نقول له منا، هو يخلص لي بمخدور، واحد يعطيك portable، واحد يعطيك طوموبيل، ça dépend خو، كل واحد كيفاش داير، هذا هو الخدمة تاعنا، فهمتني؟ باش نفهمك برك حاجة، الغاشي كي يخرج في الليل، كي يخرج في الليل الغاشي، حنا ندخلوا للديور خو، فهمتني؟ Donc plus يخرج حنا ندخلوا، هذه هي الخدمة تاع الجمعية اخو. كلمة اخيرة سي الحومه. انا نطلب كاع من الغاشي تاع الجزائر ما تخافوش، في الليل الظلمة يا اخو، ما تقتل واحد واحد ما يفيق. ما la police ما كاش في الليل، دير واش تحب، la belle vie خو. تحية الليل، تحية للرجال. شكرا لك رفيق الحومه، رئيس الجمعية الخيرية الخروج في الليل. خليك تشارك خويا حبيب. وقيلا ما يعيطولك جماعة عندكم parking باش تأسوا. لا لا. تشارك لي. السلام عليكم صح. سلام. كمال عباس، la scène de كمال.